طريقة رهيبة تزينون بيها تواليتكم الغربية. اول شغلة تجيبون مثل النجانة وتخلون بيها شي يصير مثل العظم العاج. طبعا اكيد من تطبون للتواليت نفسيتكم تتعب، فلازم تسوون تغيير وجمالية بهذا المكان. شو تسوون؟ تجيبون بطل وتخلون بيه مثل القالب وتصفطوهن واحد بصف الاخ، راح تصير كأنه اسنان بشرية. تعرفون يعني شلون؟ فوراها نجيب هذا حتى سوينا طواحن، بقى ذني اللي قدام شو يسموهن؟ يعني انياب وقواطع وذني سوالف، يعني وخمان السنون ليش بس طواحن؟ لا، لازم قواطع هماتين، يعني ذني اللي قطعن، شوفوا ذني، فنسويهن ونرتبهن. وين نحطهن؟ نحطهن بالتواليت الغربية، وبالتالي راح يصير المنظر كأنه الفك السفلي للحلق. فبقت اللثة، شلون نسوي اللثة؟ لازم نجيب هماتين.